الدكتور تربة زين الدين، أعز الأصدقاء ومن أكبر الهواة. أهلا محمد. الفنان الكبير أحمد طنطاوي، مصمم عملات مصرية. مجدي بيه أتربي، صديق عزيز ورئيس جمعية عملاتي، وهو غني عن التعريف. الباقي بقى كلكم اكيد عارفين بعض، بس احنا عملنا تعريف بسيط كده. في اصغر هاوي معانا هنا المهندس ان شاء الله اسلام احمد، يقف عشان ده اصغر هاوي، عايزين نعرف بيه الشباب والجيل كله. ما شاء الله. طبعا بقى في ناس كتيره انتوا عارفين بعض. عاوز نسخة مفتوحة يمكن اتكلم منها اغش، انا مش عارف اقول ايه والله. طبعا تحت امرك، تعالى اتفضل يا صلاح بيه جنبي، تعالى جنبي. هقعد مكان صلاح بيه تحت، اتفضل يا بيه. افتحوا يا يلا خالد يلا مش يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت وناست موضع الفضل وانشدت بلسان الحال قائلة اهلا وسهلا باهل الجود والكرم. اهلا ومرحبا بكم في هذا الحفل الكريم وهذا العرس البهيج، والذي لا طالما انتظرناه طويلا في يوم ما، وها هو قد حان قطوفه ليخرج إلى النور كموسوعة كبيرة في عالم الهوايات الراقية. أخذ منه الجهد والعرق الكثير، وأخذ من الوقت الوفير، وجمعت بين طياته من المعلومات التي تم إدراجها بين جوانبه ما يبهر العقول ويشبع الهواة ويثقل الهوايات. موسوعة خرجت إلينا في يوم عرس لنلتقي جميعا هنا مهنئين ومساندين ومؤازرين لتلك الشخصية العبقرية العظيمة التي نلتف إليها بكل حب، وهذا الأب الروحي للهوايات التي عرفناها عن بعد وعن قرب، وفي الرقي في التعامل وفي شحذ المعلومات وفي التوجيه وفي التجميع وفي التصنيف وفي التوصيف. عرفناه أمينا صادقا لم يبخل على أحد بمعلومة ولم يتخلى عن أحد في موقف أو استشارة. إنه المهندس المحترم مجدي حنفي محمود، صاحب الموسوعات التي دائما تحصد الجوائز وتحصل على العالمية وتنتشر في ربوع العالم أجمع. فتحية خاصة. حلو قوي، كفايه قوي، ده كتير قوي، كتير عليك. صلاح بيه عايز يقول كلمه يا جماعه. شكرا يا رب. كلنا نعلم ان الهوايات كثيره متعدده، عشرات الهوايات، منها هوايات بسيطه شعبيه، في هوايات راقيه. معروف ان ارقى الهوايات اللي هي هوايه جمع المواضع والعملات، ومعروف عنها ان قيل عنها انها هوايه الملوك والعظماء. في هوايات بسيطه ثانيه، مثلا في ناس تهوى الحمام الزاجل مثلا، طيروه. في كان مثلا زمان باسيلي باشا كان يهوى، ده كان اكبر تاجر خشب في مصر، هوايته ايه؟ علب الكبريت. علب الكبريت من دول العالم، لان كل العلب مرسوم عليها، وفي هواة يجمعوا غطيان ازايز المياه الغازيه. لكن ارقى الهوايات احنا قلنا اتفقنا عليها اللي هي اي هوايات؟ هوايه العملات والطوابع. تمام؟ اكبر هاوي في العالم عنده اكبر مجموعه على الاطلاق ملوك انجلترا. قصر باكنجهام فيه يعني تراث كبير قوي وما زال. المهم
نيجي في مصر بقى. الجيل الماضي كان الهواة يعني كانت الأمية إيه؟ يعني سنة 52 كان الأمية في مصر، دي معلومة كتير ما يعرفوهاش، 86%. 86% اللي احنا بنقول النهارده الأمية 40%، نحمد ربنا إن خلال جيل نزلت ل 86. المهم كان في الوقت ده العامة والطبقة الوسطى ما كانتش تهتم بالهواية لأن دخلها يا دوب يسد معيشتها. الهواية كانت ولو تراجعوا قائمة الأعضاء اللي في وقتها في الجمعية تلاقوا كلهم يا بكرات يا بشوات. التجارة الرئيسية اللي كان التجار الكبار كانوا هم أرمن أصلا، أرمن. فلما مشوا والهواية طبعا ما عادش فيه اهتمام من بقية المصريين لها، فانحدرت الهواية، بقت هواية الرصيف. أكثر التجار اللي هم بيبيعوا على الأرصفة أو في القهاوي إلى آخره. لكن الشكر الكبير للأخ مجدي وللمحمود الأخ عادل، هم دول اللي عملوا خلال ال10 سنين أو ال15 سنة اللي فاتت، عملوا الهواية، أنقذوها من الرصيف، بقت هواية محترمة وبقى لها برستيج وكيان. أنا بتعامل معاهم من 25 سنة، بدأوا بداية بسيطة وبعدين لما أخذوا المكتب هنا أول سنة كان دايرة التعامل قوات القاهرة بس. اتسعت تاني سنة بقت المتعاملين من الجمهورية، ثالث سنة بقت من العالم العربي، رابع سنة من أوروبا ومن أمريكا. أنا شفت هواة من الصين جايين ياخدوا طوابع من إخواننا الأخ مجدي والأخ عادل. فهم كتر خيرهم الإخوة حنفي، زي ما نقول مثلا إخوان وارنر في السينما، فالإخوة حنفي هم اللي رفعوا الهواية وجعلوا لها قيمة وبرستيج كبير، فتهنئتنا لهم والشكر الكبير. كانت معانا في تأسيس مكتب الأصدقاء هشام عيد رمضان، وفين بيجي عمال صوابع واقف ولا مش واقف؟ هو فتح يعني احنا الثلاثة بدأنا بفضل الله وعونه فتح المكتب سنة 2000، يعني بقالنا حوالي 15 سنة. أول القرن. بشكر الأستاذ رأفت والأستاذ صلاح على المقدمة ديت، وبحب أذكر كان بره المهندس أحمد السروي، وده من أساتذتنا في مجال الهواية، يعني أكبرنا سنا برضه وأكثرنا علما، وكان سابقنا في الهواية بحوالي 20 سنة أو أكثر. في كمان المهندس شفيق نخلة دخل وخرج، ايوه اهو معانا، فبرضه من اكبر الهواه، وبنرحب بيهم، بنرحب بيكم كلكم. اهلا وسهلا. في حد تاني عايز يقول كلمه يا جماعه؟ دكتور صلبة عايز تقول حاجه؟ ايوه طبعا. طب اتفضل يا فندم. يا جماعه الكلمه الان للاستاذ الدكتور طلبه زين الدين، استاذ كليه تجاره جامعه عين شمس. الدكتور بتاعنا كلنا على فكره. اتخرج على ايده، لا عشان الناس، اتفضل يا بيه. طيب اتخرج على ايده الاف من زمايلنا واخواتنا دلوقتي، وبقوا معظمهم وزراء وناس مستشارين في الدوله. دكتور طلبه زين الدين وانا من عادل اخويا طالب من عنده كبير، الدكتور بتاعي. انت طالب بتسمع عند نفسك يا الدكتور عم عادل ولا ايه؟ اتفضل. بس محمد بيه بس عايزين نديله مجال يبص. لا ما يخش هنا. لما تيجي حضرتك هنا على الكرسي. تعالى لا عليك، تعالى جنبي عشان حتى الشرف. اتفضل يا على فكرة ممكن نقدم كده شوية عشان الناس اللي ورا. اتفضل يا مهندس احمد. اتفضل يا اسلام. انا قصدي عشان الجماعة اللي ورا بس نديلهم مجال. حد يعدي. خش يا اسلام، خش يا نبيل، خش يا اشرف، خش. الدكتور طلبة هيتكلم كده. استاذة ليلى اهلا، اتفضلي يا فندم. في البداية أحب أوجه التحية لحضراتكم لإخلاصكم لهذه الهواية الجميلة، وبوجه التحية للمهندس مجدي حنفي. لقد بدأنا معا منذ الثمانينيات القرن الماضي، وكنا هواه وأصبحنا من
أصبحت أنا من عجزة الهواة، من كبار الهواة في السن. والمهندس مجدي أنا شخصيا أعترف بعبقريته في تأريخ العملة المصرية، سواء الورقية والعملات الورقية المساعدة، وثالثا وليس أخيرا العملات المعدنية. فأرجو من الله سبحانه وتعالى أن يحفظه لنا ويوفقه دائما، لأنه يترك في هذا الزمن علم ينتفع به. وتحية لك يا باشمهندس بعد اذنك، كل الناس دي نسيت تقول حاجه. اتفضل. انت اهم عنصر عندك السرعه. ايوه بعد اذنك يا باشمهندس. بقى 14 سنه. الاستاذ احمد ريان ده استاذنا. المفروض الاستاذ رأفت يقول التحيه بتاعته، كان بعت لك. طبعا محمد سلام الله يرحمه. برضه بعيد احنا بص يا جماعه، احنا اسكندريه ما تتنساش يعني في الهواه والناس القديمه. انا باجي الناس وحاتم بتاعت ورق بس. احنا الاول يا جماعه طبعا في كتاب اللي هو البنكنوت لما صدر كان في ناس رحلت وافتقدناها عن عالمنا، لكن انا كنت حاطط اسمها في الكتاب، ودول اساتذتي وناس ليهم فضل عليا وعلموني، منهم استاذ محمد الشيخ. انا هذكر بتوع اسكندريه عشان استاذ بكر، استاذ محمد الشيخ، استاذ محمد فهمي رحمه الله عليهم، وفي استاذنا الكبير الاستاذ احمد ريان ربنا يديله الصحه. بعت لك السلام والله. الله يخليك. دول كلهم اساتذتنا واحنا اتعلمنا على ايديهم. الهوايه ديت لما بدانا فيها في الاول كان زي ما قلت الباشمهندس احمد كان سابقنا، والناس دي كانت سابقانا بحوالي 20 30 سنه في مجال الهوايه بعلمهم وكده، وكنا يعني بصراحه يعني كنا بنقعد معاهم عشان نطلع المعلومه، يعني زي ما تقول تروح كانك معاك كنز. لما تاخد كلمه ولا معلومه ولا حاجه كده جديده بتضيفها ليك، فبتبقى تعتبر زي كنز. كلمه على كلمه وجمله على جمله وصفحه على صفحه عملنا الكتاب الاولاني، وهم اصحاب فضل سواء قالوا او ما قالوش بالمباشر. يعني احنا من خلال الاعداد اتعلمنا منهم كتير قوي، ونشكرهم اللي موجود بينا